متجوز؟ لا، مو متزوج. كم عمرك؟ 45 سنة. تاخذنا. قاعدة، لا تحطين يدك على خدي. تنديك الماء. قاعدة يا بنت الحلال، حطي يدك على الصوب الثاني. جدة جدة، لا لا، أنا مالي شغل حسين، أنا أقول لك عن جدة فعلا، اللي يقول لك جدة غير، جدة غير، اي والله والله جدة غير. أنت من زمان بجدة؟ يعني مو مواليد؟ آه. بالصيف احد يروح لها؟ بالشتاء. كل شيء ازرق. اي والله حلو. ما ارداش عليكم. لا والله حلو خالي، والله كأنك ابراج ماي. يبغى تغشر. مو ضد المرأة، حكاية بغت تنقال. تنقال. أثق بإبليس لكن ما أثق بيها. ما اثق بيها. لي دور الستر يتعوذ النسوان، وانا اول من حكاها وراح اسويها. تسويها؟ موجودة الأصيلة المالفاها العين، بس المصيبة شلون تلقيها؟ ما القيها. طيب. اي عدل. تاهت بالبلد من طب الانترنت، من صار الموبايل كعبة ايديها. ليسولف لي واحد عود زلمة وحوك، خاف البابها وما حد يمر بيها. اذا ارادت تخونك لو تحطها ببير طيحت شاربك تقدر تسويها. والله ربك كان ريال. شو ريال؟ مدح المرة، شكو ريال؟ ما ادري، ما مدحت المرة، تطلع الثانية، ما مدحت المرة. بلى. ما اقدر تصيدها اذا طلعت في البيت، شو انت بتطلعها من البيت؟ خالي خالي خالي، انت عليك ان تسمع الشعر. اي انا اسمع الشعر. يا احب لون دشداشتك واحب خدك. خدك. احب قطرتك واحب نسفتك. نفستك. شنو؟ نفستك. الوانك حلوه. انا جايبك لا تلعب ولا جاي تصبغ. يبا يبا خلك ولاعب هذول. خلا خلا خي، وانا انا خلته مشعل مشعل. هو تحداني. اي مو وقت التحدي، انا ابي هذه طوفه اللعب كلها. لا مو اللعب يعني، اصبغها كلها اصبغها. عليكم السلام. يقول له خالك وين ملعبي احنا. اكل خراك يا ما ترى واصل عندي لهنا. ايش الغلط؟ ما دانك من عشت الله. أنا. اذب. ايش فيك لما روح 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 يا ابو عرقه روح. لا لا لا، وين صار حلو ترى. نعم. السلام عليكم، هلا بالروح والريه اكل والنفس. خراك اكل خراك، يلا يلا يلا، انا واصل اليوم عندي لهني، واصل واصل انا يعني بعد شوي يصير لهم لين. ما ما لي خلق. ما يسلم عليك شلون؟ يلا يلا اذلب اذلب اذلب. اكل خراك اذلب. يلا يلا. هذا ليش؟ هذا الصبغ مأثر عليك. الله خيرك الخير، اذلب اذلب. ولا تدف انت هسه طلعها عدل، دروس ماكو. اقول لك اذلب. المطعم بخليفه ست صمونات ما ادري سبعه، يمكن فوق 35 دينار. واي فاي okay. ليش خاشه بيتكم 25 سنه؟ يا الندم مش بقطرتك. لا لا لا، يرحم عليك مو قتلتي. يعني فيها 23 سنه. والله بزوع انا وربك على حاش على. الثاني. صدق حتى ذبحت، ذبحت يا ابو خليفه، ذبحت. هذه غلط. Subscribe for more content.